السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد الله مصبح الكعبي، صاحب مطعم شراع السفينة للمأكولات البحرية في إمارة الشارقة في منطقة المدام. وتشرفنا اليوم أن نحن شاركنا في معرض المشاريع الصغيرة والمتوسطة في أرض المعارض في أبو ظبي. والمطعم الله يسلمكم يقدم المأكولات البحرية. تشرفونا طبعا بزيارة المطعم، وإن شاء الله في الأيام القادمة عندنا فكرة أن نحن نتوسع، يكون فرعنا الجديد في إحدى إمارات الدولة. وشكرا.